بسم الله، مرحبا بكم حبابي الزينين في قناتي المتواضعة. اليوم ان شاء الله جبت لكم وصفة الغربية بنينة تذوب في الفم، مكونات بسيطة ومتوفرة في كل دار. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس هكذا باه يوصلكم كل جديد، ومرحبا بكم دايما بكل آرائكم ونصائحكم. خليكم معايا في الوصفة وطريقة التحضير. الوصفة تاعنا راح نحتاجو 3 كيسان تاع فرينة، 3 سكر رطب، جنجلان، كوكاو مرحي، la vanille، قرصة ملح، نصف مغرف صغيرة خميرة الحلويات، وقشور الليمون. راح ندخلو كامل المكونات مع بعضهم ونلموهم بكاس تاع الزيت. بعد ما نلمدو العجين تاعنا التشكيل يبقى اختياري، كاين اللي يبغي غريبية الزمان، كاين اللي يبغي يشكلها بالمعمول. راح نحتاجو ايضا بعد ما طيبتنا الغربية تاعنا ونقلوها من الفرن، من الافضل تخليها في البلا حتى اللي تبرد. وهكذا نكونوا كملنا وصفتنا لنهار اليوم، ان شاء الله تجربوها وتجيكم بنينه. ما تنساوش تدعموني وربي يفتح عليكم ابواب الخير ان شاء الله. نشوفكم في فيديو جديد، في امان الله.